أنا ابن البقاع وجدودي الرومان. يا مجد بعلبك عراسي، بس ما فيك تجي تتحداني اليوم. بدي أقول لك يا لورا، أسلحتي هي حنجرتي. بس أكيد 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 مش حتربح أبداً. بدي أقول لك يا أنا يا أنت هالمرة، حفرجيكي إنه أنا اللي حأربح. فكر كتير منيح قبل ما تجي تتحداني. The Ring، حرب النجوم، السبت 9:30 المساء على الجديد.